وجود للذات العالية. ركز في هذا المصطلح. بحسب تجليات أعيان الوجود للذات العالية. إيش يقصدون؟ الآن لما نصف الله عز وجل يقول شوف تصف الله، أنت لا تعلم ذاته، كيف تصف الله عز وجل؟ لا، نحن نقول الذات والصفات هي واحدة، الصفات هي عين الذات. إذا الصفات تعرفها؟ لا، لأنك الذات لا تعرفها، لا تعرف الذات، كيف تتحدث بتفصيل عن الصفات؟ نقول لهم تتكلمون عن الصفات وكأنكم تعرفون الذات، وهذه الحقيقة، هذا الواقع. بينما نحن نقول لهم انظروا إلى أصحابنا كيف يتكلمون عن الصفات. عندما يتكلمون عن صفات الله عز وجل لا يتكلمون عن ذات الله، يتكلمون عن المخلوقات. الصوت مخلوق، أليس كذلك؟ نقول بلى. الصوت يقال الله سميع به. إذا الآن أصحابنا يتكلمون عن ذات الله أو يتكلمون عن المخلوق؟ يتكلم يقول لك الله سميع لأن الصوت يسمع. لا يتكلمون عن ذات الله عز وجل، لا يتكلمون عن الذات، يتكلمون عن المخلوق. تفكروا في المخلوقات، لا تتفكروا في ذات الله. فهم عندما يقولون الله بصير، أنت الآن مبصر. كيف؟ لا يجوز أصلا. أنا لم أتصور الذات، كيف تريدني أن أصف الصفة؟ تريدني أن أتكلم عن الصفة كأني أنا مطلع على الذات. ولهذا يقولون أصحابنا رضوان الله تعالى عليهم يقولون ماذا؟ أمور اعتبارية لا حقيقة لها بالخارج بحسب تجليات أعيان الوجود. إذا أنت مسموع أم مرئي؟ مبصر. مسموع أم مرئي؟ إذا الله بصير بك. طيب هم لا يريدون أخذنا إلى ذات الله. يقول كيف بصير؟ أنت تقول لي بلا كيف، والآن تطالبني بالكيف. ولهذا تنزيه أصحابنا، ركزوا هذه المعلومة لابد منها استيعاب. ركز في هذه الحقيقة. هو يتكلم عن ذات الله ونحن نتكلم عن المخلوقات. لماذا؟ لأننا لم نطلع ولا هو لم يطلع على الذات، فكيف يخوض في صفاته وكأنه مطلع على الذات؟ تشبيه أو تمثيل للقضية أو تبسيط يعني، لأن ولله المثل الأعلى، لكن لأجل تقريب الأذهان لو قلت الآن أسد دخل وسوف يهجم عليكم ويأكلكم مثلا، إن شاء الله ماشي، لكن ركز، هل ذات الأسد تتخيلها أو لا تتخيلها؟ الصفات سهل الموصلها إليكم، سهل، لأن أنت متخيل الذات، ذات الأسد. فعندما أتكلم عن الصفة أستطيع بيسر وسهولة أن أكلمك. طيب هم لما تخيلوا ذات الله وتصوروا ذات الله، أصلا عندما يتكلمون عن الصفات يربطونها مع الذات التي في بالهم. شفت كيف؟ هذه هي المصيبة هنا. المصيبة أنهم يتكلمون عن صفات الشيء الذي يتخيلونه ويتصورونه. ونحن عندما نقول الله سميع ليس بسمع وإنما بذاته، نقصد أننا لم نطلع على الذات. فكيف تريدني أن أتكلم عن هذه الصفة بوضوح وأبينها لك؟ الله بصير، قلت لأنه هو وصف ذلك، لأنك أنت هذه الأشياء مبصرة، هذه الأشياء مبصرة، فالله بصير.
تكلمت عن ذات الله، خضت في ذات الله، وإنما لم أتكلم، وصفته بما وصف به نفسه. هو وصف نفسه بذلك فوصفته بما وصف به نفسه. هذه نصفه بما وصف به نفسه. وصف نفسه أنه بصير فالله بصير، وصف نفسه أنه سميع سميع. طيب تريدني الآن أخذ في الذات وفي حقيقة الصفة؟ لا يصح، لأن هذا العقل لا يمكن له أبدا أن يصل إلى هذه الحقيقة، حقيقته الخاصة التي لا يمكن أن يطلع عليها أحد. إذا الآن ما هو حل عندما نتكلم عن هذه المخلوقات؟ كيف تتجلى للذات العالية؟ الصوت يبصر أم يسمع؟ يسمع. الشيء المرئي يسمع أم يبصر؟ هكذا الحق. قضية أن الله سبحانه وتعالى بصير بحسب تجليات أعيان الوجود للذات العالية. ولهذا بعض الشباب الآن عندما يسمعون لبعض الدروس أو يقول المتكلم الله يتكلم وكذا ولم يفهم الحقيقة، حقيقة هذه العقيدة الناصعة الصافية المنزهة لله عز وجل، هو يمكن يجادل ويقول كيف الله يتكلم وكذا ولم يفهم، يقول وهو كلام الله، كلام الله. وسيأتي أنه مستحيل أن يكون الكلام صفة، كما أخبرت بعض الشباب مستحيل الكلام أن يكون صفة، وإن شاء الله في الدرس القادم أو